وأي حدا، ما حدش مفوتها guest. لا يا حبايبي، أنا ما ببعش لحدا أصلا، ما حد، مش ما حد بفوتني guest، لا طبعا أكيد. أنا ما بعتش ولا لأي حدا حرفيا، من أول ما فتحت live ما بعتش ولا لحدا، كلهم اللي بعتولي، اللي طلعت معهم كلهم هم اللي بعتولي. تمام، وأنا ما بدي أدخل مع أي حدا أصلا، لأنه أنا ما بدي أدخل مع أي حدا. هيك الواحد يصير يعني ياخد احتياطاته دايما. والله خسرت يا سالي، والله ما خسرت إشي، والله ما خسرت إشي الحمد لله. بالعكس الناس اللي بتحبني لسه موجودة، لسه أنا قاعدة بحكي لكم أصلا، بحكي لكم عن الكومنتات يا عمري يا كومنتات، أقسم بالله الناس الحلوة اللي في ال comment، ما بحكي عن الناس يمكن يعني في هلا يعني هيك كم من comment سلبي، بس في كتير كومنتات حلوة الحمد لله. الكومنتات الحلوة.